بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. النبي صلى الله عليه وسلم سنة بوزن خود قاعدة سين له أصول أسه إن بوزن بشي ضرورت نوله سنة الحديث هذا شندو دي عمل كذا نازل دلا يا تبوزن نازل يا مطالعة ما زي أجت تظلم بالدراسة كتاب فقه السنة قواعد وضوابط دكتور أحمد علي القرني لكده نيته ما كتاب جمع يعني خد أجا خد القاعدة الثانية أجت تظلم بالدراسة خد جمع روايات الحديث الواحد وضمها إلى بقية الأحاديث الواردة في الباب. خدت تو حديث عمل قلت صدولة حديثي باتوني بوزت صدولة حديثي بمدة صدي خوجة رواية صدولة حديثي با خوجة لفظ لا شيء يا تو خوجة رواية لا شيء حديثي برا خوجة صاحب رواية بجة إلا مكوي دولة توي حديثي بار إلا زين كي رواية كل عسى إلا زين سنة كل عسى الفاظ كل عسى تو بكل زمان قرو بكلين زمان قرو زمان قري بعد تو شندو قري فراينه صو بعد خده فإن الحديث إذا لم تجمع طرقه لم يتبين فقهه على الوجه الأمثل. حديث هذا زودين الله حالة ما ده حديث راستو كل إلا سنة كل رواية كل زمان قرن أزاله خدا حديثي بده شندو قري زين لقول بوزافه ده إلا قول بوزانه حديثي بعد مسائل فقه كل زين لقول إنك استنبط قرزا إلا قول توينا فريبا عبدين نجيب توتو أتلا زمان قرا قري إنه هذا ولم يتضح ما فيه من زيادات أو علل أو أوهام لها أثرها في فقه الحديث وفي قبوله ورده. هذا توجد من زمان قرا يبقى روايات بكل نوره يبقى صناد بكل نوره يبقى ألفاظ بكل نوره. تو یاد مده تو خانودین حدیثی ممده باز روایت مده الفاظ بیش گذشته باز روایت مده راوی مختصر روایت گذشته باز روایت مده داسی کی اختصار گذشته این تو نه یا تو علل یا تو باز سند مده ضعیف است داره بخاری شده مده حدیثی با زلفزول الشيء بصحیح إمام ترمذي يا إمام أبو داود حديثي بروايات كتير إمام أبو داود طريقة مرة سنة مرة رواية مرة ده لفظي با ضعيف سنة با ضعيف إن دي يوجد كده إن لا علل الكل علل ماني بيارم ماني مشتكي ده علل مشتكي وجا كوي أو أوهام يا تو وهم ممكن وجا كوي وهم يعني أننا فيها بيخلو يعني غلط لفظ مرة رواية مزه راو حفظ كمزور الزورية يا تو غفلة الزورية إن لو جاكوي يطلع إيه نمرك حادث بزنور خل عصر جاكوي يتمرك بعض تمرك إنتو كسو في ريديا زا قبل قرانا زا بعض تمرك كسو قبل قرانا زا إبار حالة سائر تين يطلع هوشيار هذا مع عدم الغفلة عن سبب ورود الحديث يعني خما كيال ركن صار غفلت نونسا خنن حادثي با وارد كيالو يدي سبب كي حادثي بالنبي صلى الله عليه وسلم خويدي كيالا يعني سبب صحابة دي سبب زدت في دول توي تو حادثي بدا عمل قلت يبقى استنبط قلت يبقى فيت قلت مثلا ما أصلا زبي هذا هو الناسخ والمنسوخ ناسخ منسوخ صنع ناسخ منسوخ معنى كي منسوخ دي با حادث آگه خول نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناسخ دي با متفیست تو آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حادث اوباره کی کری بلا ہے حادث بلا یاره اوباره نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمل نگودی بلا اندل خوی بلا فیصل حادثه آگه حادث ده عمل تو هٹای بلا تو مثلا دي نبی صلی اللہ علیہ وسلم كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها خدای توضح آگه خبر زیارت تو مانا گجیلم يا خذت وراء زيارة قوله فإن تذكركم الآخر سبب كي هذا آخر تقول زيارة ياد قرا يعني اللي بوزدك حادث يبان ناسخ وفولا يبان منسوخ إن الله هذه مسألة دي والمطلق والمقيد خذ اللي مطلق ده مقيد مطلق مقيد معنى كي بعض حادث ما ده لفظه كل عام قولي خو ما نشيت هذا يبقى حادث بكون الله يبقى عام أرجو حادث ما دي بره بختصر قولي دي نو حادث يبقى بكون الله نو يبقى حديث صرف مثلا ده مثلا مسلمان الله كافر الله نو يبقى ما يفعل عند الله موت عند الله نو يبقى بيرم الله يبقى عام إن شاء الله نو
ইন্দিল্লা দুরাহাত গুলি কসর পরিবর্তী নোয়াসিবা মুকাইয়াদ নাকি মুতলাক সাইলে দুরাহাতিবা بتكون الله نو يبقى مقيد مسافر الله عندي له زقوة والخاص والعام عندي له خاص واسع عام واسع حادث ده عام لفظي واسع خاص لفظي واسع عام بتكون الله خاص خصوصي من الله إن لفظ هون النبي صلى الله عليه وسلم خصوصي تقول دي عام قد دي وغير ذلك مما له أثر في فقه الحديث طبعا يمكن أن مثلا الدين هذا درس مختصر دي عبد الله إن أساس إن شاء الله يزبوي بوسو يزبوي إن أمر مطالعة قلنا إن القواعد دول علم حديث زين كي قواعد سه مصطلح الحديث قدي إن أمر ذكر قدر ولا ما كل طيب وغير ذلك مما له أثر في فقه الحديث هذا بوت أسه زين زده كي حديث بوزنا قدون كي أصل يعني برابر ويزبوي إن منشأ نصان الزودية إن قلت الزودية أجا عامفا موتيو حتى بطيو عندك كتاب كل حديث الدانغو دي منشأ حادثي بخوابلا حادثي با يبقى رواية النصر شندوغري حادثي بالصوت ضعيف سوية النصر حادثي بالسبب نزول النصر ورود النصر حادثي با يعني ما ده خلنا رأيته قلته يعني النصر بعد الدنيا ما يعني خدونا عمل قرية بعض حادثي با متعرض حادثي يعني تعرض زاسم الله دين الإسلام روزن قلت دول الله المستعان قال علي بن المديني إمام علي بن المديني إمام بخاري دوستري بدور عالم حادث المديني محدث تايخد الباب إذا لم تجمع طرقه لم يتبين خطأه ماني خونق مثلا ما ده حادث توي زودي فايدة ليه حادثي بار زيدون نكيب يعني سنة كل عسى يبغى روايات كل عسى ألفاظ كل عسى تين بكون زمانه بالله هذا حادث لما خون لفظ ما غلطه يدي خون سنة ضعيف دي خون راوي يقول جديد يخضر الناقة وقال أحمد بن حنبل إمام أحمد بن حنبل خد الحديث إذا لم تجمع طرق لم تفهمه حديث الراستا كل الله سنة كل رواية كل ألفاظ كل تو زمان بالله حديث وتبوزنا هذه بقى والحديث يفسر بعضه بعضا وده حديث قوية أو قدر تفسير قدر دي ده مثلا إمام بخاري مختصر قدر رواية بيجي حديث بقى إمام ترمذي لام بقدر رواية بيجي حديث بقى إمام بخاري قاعدة بخاري سلم مده أكثر بيه أبغى حديث هذا كي قريب بيه اختصار قريب مختصر قريب يعني زيان الله في الجرا فريان الله هذا إن له جبي أنا كن زي ما الله عم بقول لك تفصيل يعني إن ده سكي زي ما بقول لهم بكون يتمطدوا هذا وقال يحيى بن معين يحيى بن معين بإمام أحمد بن حنبل فوجه دون محدث الشيء تعالى قد أكتب الحديث 50 مرة حديث رفع جشمت لك فإن له آفات كثيرة كالله حديث ما الله رواية ما صار ضمن الله بود بيرا مكو بروتوك فازده انتو يطبع تمل وقال أيضا لو لم نكتب الحديث من 30 وجه ما عقلناه قد هذا حديث ده قد تدش رصدتو تدش رواية تو زودي هذا نولكتن بولي أجا حديث بس سوي نك يعني حديث بس قرط خدو سوي خدو أنويتم إتدا نزوجي خدينا فهذا كلا هذا كان بوزيم حديث ده وقال ابن كي غير لو لم نكتب حديث 50 مرة ما عرفناه وقال حديث ده فنجش مطو مولكتن بولي فنجش تو ذيك إذا ألفاظ كل إذا كل سعيره هذا حديث بدنا نوزن تام الله أكبر هنا ليه إمام ولي الدين العراقي محدث تعالى قد الحديث إذا جمع الطرق تبين المراد منه حديث قد أصدق كل طرق وكل إسناد كل رواية كل زمان قال له غدا يبقى المراد فدي وليس لنا أن نتمسك برواية إنه نترك بقية الروايات قد على الله جائز نو وقد رواية لدوتا جيوم هذه حديث ورواية هذا بوت أصين إن الفيديو ده ولا من كيالنا قريم يت الله فقهاء ده محدثين لا يده يعني ما ده اختلاف بديه فقهاء كل أكثر وقد رواية لدوتا جي محدثين كل بكون زمان قال سايشون ده قري يعني بيارام كي علت كي خلنا سوي دكتور دكتور سندو سايره ترى بينقول دي والله أعلم.